سعيد نتمنى الاخوات ديالي وخوتي وجميع الامة الاسلامية عيد مبارك سعيد. نتمنى لكم يا ربي تعيدوا وتعاودوا بالصحة والهنا وباش كتمناو. ونتمنى لاي واحد مغرب على والديه ولا الناس الغربه، كنتمنى لهم عيد مبارك سعيد. وكنتمنى للناس العزاز ديالي عيد مبارك سعيد وكل عام وانتم بخير. ونتمنى لكم ان شاء الله تكونوا معيدين ان شاء الله بالصحة والهنا وراحة البال يا ربي امين. وشاركت معكم الطبلة ديالي هي كما كتشوفوا معايا، هي طبيله هذا العام صراحة ما درتش بحال العامات الاخرين، حيت العيد الكبير ما كنوجد، سمحوا لي الكتب ديال اختي تما كنوجد وما كياكل حد. درت غير ما درتش سكسو بالحليب، ما درتش بزاف الحوايج. وتنتوما بصحتكم الطبلة ديالكم وراحتكم. ودابا ان شاء الله غادي نخليكم هنايا، وان شاء الله نكملوا الفيديو ان شاء الله ديال الذبيحة وهذا. اي حاجة درتها نشاركها مع الاخوات ديالي، وتهلاو لي في ريوسكم وما تمشيو فين. ونتمنى كنتم تقولوا لي عيد مبارك سعيد وكل عام وانتم بخير يا اغلى متتبعين. ان شاء الله غنكملوا الفيديو كما قلت لكم، وبوسه لكم كبيرة، وما تشوفين الفيديو مازال عاد ان شاء الله. وهذا كان عندي المتتبعين ديالي، صحة وراحة. نتوما كما كتشوفوا معايا درت هذا المخمر هذا للشوا ان شاء الله، بديت كنطيب. نتوما جا فشفش، والخبز راه كيطيب في الفران. السلام عليكم، انا دابا صافي ساليت الخبز. نتوما درت هذا المخمر، درت 10، درت 5 ديال الخبزات ديال الفران. نتوما شوفوا جا حاجة بطيطب مخمر عاوده. نتوما هذه شوية تحمرات. نتوما الشوا ان شاء الله. ودرت الشلاضه ديال الخس نوريها لكم. دابا كما تشوفوا صافي طلعنا السطح، هنا الحوالان تما كنت كنتعيط الزيتون، وطلعت كلشي الطبلة كبيرة، وطلعت كلشي السطح باش ما نبقاوش نهبطو ونطلعو. وبلاصه الطبلة ودرت ديال الكراسة وخرجت درنا الطبلة صافي. دابا ها صافي دفناه. وبغيت نشارك معكم الطريقة هذه ديال السليخ ديال الراس بالنسبة للعافيه والناس اللي في اوروبا وهذا. الطريقة هذه كتكون زوينة وسهلة صراحة، هذه عامين وحنا كنديروها. كما قلت لكم الطريقة هذه كتجي سهلة احسن ما داك الدخان وداك كتحرقوا هذا، ولكن الكرعين ضروري حرق هكا شغلتهم 4 هنا و4 هنا في المزمر وفي فوق البوطه. ايوا ضروري من هادشي هذا العيد باش كتجي الحلاوة ديال العيد بهاد الطريقة هذه وبهاد شوية العافية وهذا. الكراس اسهل ما يكون هو هذاك. بهذيك الطريقة جربوها غادي زعما غادي تعجبكم. نتوما كما كتشوفوا شاركت معكم اي حاجة درتها. نتمنى الفيديو يجيكم زوين وخفيف وما يكونش ثقيل على قلوبكم يا اغلى متتبعين ديالي. وانتم مع الفيديو اي حاجة درتها واي حاجة صورتها نشاركها مع الاخوات ديالي. دابا كنهضر بشوية حيت راه كلشي ناعس باش نسطحهم. وسمحوا لي ما حطيتش في نفس النهار العيد حيت عييت وما قديتش. ودابا نتوما كما كتشوفوا معايا كنصوب الدواره مصارن، كل حاجة كل واحد شنو كيدير حاجة. ايوا هذا هو الحلاوة ديال العيد. ودابا كنشوي الكبده كما كتشوفوا معايا. حنا ما كنسلقوهاش، كنشويوها هكا عاد كنشرملوها وكنديروها في الشحمه. وتشوفوا معايا اي حاجه. السلام عليكم، غنشارك معكم الدواره كما كتشوفوا معايا. ها هي في التليفون مضبب. هانتوما درت فيها، درت البصله ودرت المعدنوس والقزبر والثومه. عندي هنايا الزعفران والتحميره والخرقوم والابزار وسكينجبير والزيت وشوية الملحه. ما كنكثرش الزيت والملحه، ما كنكثرش حيت هي فيها الشحمه والملحه والدواره كتغسل بالملحه. دابا رديتها هنا في الطاجين، غدا في المجمر غادي تشحر وعاد نشد عليها. ما غاديش ندير فيها الماء حيت هي فيها الماء، راكم عارفين الريه كتكون فيها الماء وهذا كتطيب هكاك. هانتوما كما قلت لكم، سمحوا لي كان التليفون مضبب تقطعته وصوبته. كما قلت لكم الريه كيكون فيها الماء، انا هكاك هذيك الطريقة ديال الدواره كندير صافي، كنقلل عليها، كنديرها هنا في المجمر. الدخان خنقني في المجمر حتى كتطيب على خاطرها، ومن كتقرب طيب كنزيد لها الحامض مصير وكندير فيها الزيتون. وانتم معايا والزيتون. دابا راه كنصاوبوا الفاف، سالينا شوط الكرعين، سلخنا الراس كما كتشوفوا معايا، راه هو الدواره راه كطيب. دابا راه غادي كنصوب هنايا الكبده بولفاف. ايوا وكل واحد شنو كيدير، وهانتوما معايا. كنقطعها هكا على هذا القياس هذا، وهذا القلب حتى هو كنديرو غير القلب والكبده صافي، هادشي كنديرو ونشرملها ونوجدها ونرجع مع الاخوات ديالي باش ما يجيش الفيديو طويل. السلام عليكم. من بعد ما قطعت الكبده وهذا القلب ها هو، وهنايا الشحمه ديال بولفاف، درت هنايا العطريه، التحميره، الكمون، الملحة. كما شفتوا معايا هنايا عندي الكمون، وسمحوا لي الصداع على داكشي قطعت الكمون والقزبر مطحون مزيان صحي لهاد زعما اللحم وهذا كيهضم وما كيمرضش، والتحميره وسميتها والملحه والسودانيه، شوية ديال الزيت، نفس العطريه اللي درت هنا. دابا صافي غنخلط، والشحمه غادي ندير لها شوية د الملحة ونقطعها صافي نصوبوا الفاف. راه الاخوات كلشي كيعرف يصوبوا الفاف. هانتوما كما كتشوفوا معايا دابا صافي درت لهم هاد الطريقة هادي، هكا كيعجبني ندير البولفاف حتى كنلويهم في سميتو في الشحمه كلشي، عاد كنولي نحشيهم في القطبان هكا صافي، ونصوب هاد القلب تا هو غير هكاك بلا شحمه صافي. وهذا الشيء اللي كاين. وهاد الشحمه تبارك الله شاطت ديال بولفاف. هانتوما معايا يا اغلى متتبعين، وعيد مبارك سعيد مرة اخرى، وان شاء الله نتمنى لكم السعادة والنجاح والتوفيق يا ربي امين. واللي ميتين لوالديه الله يرحمهم ويوسع عليهم ويجعل مثواهم الجنة يا رب. انتم كما كتشوفوا معايا دابا صافي انا بديت كنشوي، و كوكوط راها كتصفر على الدواره صافي. وكما كتشوفوا معايا هنايا الزيتون والاتاي الخبز درتو هنايا في هذا المنديل هذا باقي سخون صافي، والشليضه كتجي زوينة مع الشوا. سيدي بالخير المهم نمشي نزور رسول الله، نادر ربي سيدي بالخير المهم نمشي نزور. وبصحتكم حتى نتوما. غدي ما نعرف واش غدا ولا ما نعرف هاد سميتو الوجبة ديال العيد، ما كنعرفش واش غدا ولا فطور ولا ما نعرف. هذا هو. انا نمشي على بكوفيديا. اللي لومني في حليب لي الميمة ويجرب نار الكيا، لومني في حليب لي الميمة ويجرب نار الكيا. السلام عليكم متابعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانتوما كما كتشوفوا معايا، من بعد ما صافي سالينا دوشت، صليت، الله يتقبل، وارتحيت واحد شويه، نعست واحد شويه، ورجعت معكم الاضحيه. هانتوما هي. والله ما نخاف ولا نخوف الميمة وانا خديم رسول الله، ما نخاف ولا نخوف الميمة وانا خديم رسول الله. هذا ديال الأضحية تاعنا، ديك الأولى. انا صلي النبي والله وصحابه يا يتقبل يا ربي، صدقة مقبولة. دابا العدد ديالنا ما كنفصلوش دابا كما نعرف بزاف. ان شاء الله يمكن ينوض خويا دابا يفصل وشوية. كما كتعرفوا، الصدقة في سبيل الله. كاينين هنا شي ناس وهذا، وشاركت معكم اي حاجة درتها شاركتها مع الاخوات ديالي. ان شاء الله غادي نمونتي الفيديو وغادي لكم، وعلى حسب الويفي شوية ديال شوية ثقيل، نكمل ان شاء الله. ونقول لكم يمكن يوصل حتى غدا على البيت الويفي شنو غادي ثقيل. عاد دابا مع في العواشر العيد هذا كيكون شوية الويفي ثقيل، وان شاء الله الا لقيت شي حاجة درت زعما شي حاجة نشاركها معكم. والله ما درتش. ان شاء الله نتمنى لكم عيد مبارك سعيد، وكل عام وانتم بخير. ويا اغلى متابعين العالم، الله يبارك فيكم، فيديو اخر، ومبروك عيدكم.